pièce اللي قلتي لي صاحبي الصاله وكذا وانا ويتزوج، اش تزوج مع دري صاحبي. هي حدايا صاحبي ضربه الريال صاحبي، تقول لهم مبابي يا صاحبي. وتشارع شي الدراري كي غيخرجوا عندكم اصاحبي، ترى تزوجتي بيه، ترى ما عرفتش كي غيخرجوا اصاحبي، ترى بوناشي. والله اخويا تا ضعتي، كون كنت منك اخويا انايا وترى ما ندويش مع التشرميل هذا، ترى ضربه لي التي ان وكذا ولا ما نعرف اصاحبي. ضعتي والله، تا ضعتي عشيري بالله. وترى شرموني تا صاحبي، ترى حبك شاطاني فرفر اخويا. وي صاحبي، واخويا انت اللي درتيها لراسك عشيري بالرجوله، انا كنت منك عشيري. كيفاش حبك شاطاني فرفر؟ نعم اخي، كيفاش بلانك؟ واش راه قلتها لك اصاحبي، انت اللي ناوي اخويا. ما فهمتش انا، ما فهمتش انا والله ما فهمت مالك اخويا. نعم اخويا، شك دابا حطوا ودابا ما عرفتش واش دري ولا بنت اخويا كيهضر معايا دابا الصح. شوية صافي انت ça va اخويا؟ الحمد لله. وانت راه شي تشرمين اصاحبي، تنهضر مع دري اصاحبي. كندوي معاك اصاحبي، ما فهمتش كيفاش. نعم اصاحبي، انا تندوي معاك اصاحبي. ما فهمتش كيفاش بلانك، كيفاش بلانك؟ وانت اللي بغيتي اخويا اش ندير لك انايا؟ انت بغيت تزوج مع الشرمو ولا الصاحبي؟ انت راه الحتروفه اصاحبي، انت راه الحتروفه. خليني معاك زوين وقلب هذا. كيفاش خليني معاك زوين؟ نغوت خويا. كيفاش خويا؟ خويا غتقلب ولا نغوت خويا؟ كيفاش خويا؟ ما سمعتش. انت راه ناري اصاحبي، راه واقيلا انت راه تخلعت اخويا، انا راه عرفتي رجليا كيقفقفوا اصاحبي. خويا والله اسمح لي يا فرانك، اش نديرو مقالب وكذا، اش نشوف غتعيط عليا خوك اختي. ما نديرش معاك انا نمشي. فرانك. السلام عليكم خويا، سي بخير بخير اخويا، مزيان هانيه. اسمح لي اخويا نسولك اخويا، قال لي انا شي pharmacien اخويا سميتو مبرقل اخويا هنا. مبرقل؟ pharmacien مبرقل. مريض انت شوية؟ اسمح لي انا تخرجت الهضرة مزيان، اسمح لي. ايوا شنو بغيتي دابا؟ شنو pharmacien اخويا، الله يرحم الوالدين. فين اخويا؟ من هنايا، ماشي من هنايا. لا لا كاين واحد هنايا واحد. ياك اخويا، شكرا اخويا الله يحفظك. السلام عليكم اخويا، بخير بخير اخويا مزيان. اسمح لي نسولك اخويا، pharmacien اخويا قالوا لي كاين هنايا. صاحبي هناك راه واحد هو كاين هنايا. ما سمعتكش مزيان اخويا، الله يرحم بالوالدين. والله يرحم بالوالدين راه فايق. خلونا ولا ما كان. pharmacien اخويا منين اخويا؟ منين؟ لا لا اش نضحك معاك اخويا، اسمح لي اش نضحك معاك. pharmacien اخويا. خويا اسمح لي prank هذا عشيري بالروج. والله يا اخويا prank نضحك.